وممكن دعوة واحدة تصدر من القلب. وأنا حكيت لكم قصة واحد زمان قال لي يا أخي علمني دعاء أنزل أطوف في الصحن في الكعبة وأقوله. قعدت أحفظه ويسمع ما يعرفش يسمع. قلت له بقول لك إيه؟ قال لي. قلت له تعرف تقول يا رب ماليش غيرك؟ قال لا أعرف. قلت له شوف مراتك عايزة وقول يا رب إيه حقق لمراتي كذا، وشوف عيالك عايزين إيه وقول يا رب حقق لعيالي كذا. ونزل والله وأنا خدته معايا وطفنا بالكعبة وقعد يقول له يا رب ماليش غيرك. بس والله من حلاوة الدعوة اللي طالعة من لسانه أنا والله سبت كل الأدعية اللي أنا حافظها ومسكت حطيت إيدي على كتفه وقلت يا رب ماليش غيرك، يا رب ماليش غيرك يا رب. دعوة كاملة 7 أشواط أقول له يا رب ماليش غيرك، لأنها طالعة فعلا من قلبه وهو يبكي وأبكاني بكاء شديدا. إن العبرة ليست بالحفظ، حفظ الأدعية فقط، إنما العبرة بالقلب الذي يدعو. نسأل الله أن يفتح علينا بالدعاء.